اسعد الله اوقاتكم متابعينا. جهز وتوفر ويانا موديل يافا بالشكل الجديد. الكنتور راح يكون طوله 3 امتار ونص وارتفاع 2.75 متر مع التاج. ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان وسط تحتوي على مراية قيافة واسفلهن مجر بهذا الشكل. كل دنق الغرفة بهذا الشكل دنق زان مصري. دقة الأصباغ مثل ما معوديكم احنا عليها باللون الكريمي الشذري والتطعيم الصاجي. قواطع الداخلية تكون حسب رغبة الزبون. الداخل كله راح يكون صاج طبيعي 100%، نرمادة شريطية على طول الباب، والظهر شرشوبة شد براغي. زاوية الملابس بارتفاع الموديل، بيبان على اثنين ومجر اسفلهم. كل الغرفة تحتوي على رجل لوكنز، وهاي الرجل راح تكون رجل زان، والنقوشات اللي بالاسفل راح تكون كلها زان مصري. هذا ميز البلازما، بيبان على اثنين ومجر، وكلها مرتفعة من الارض. ترباية هذا الموديل راح تكون بهذا الشكل بالنقوش الزان المصري والتطعيم السنديان. كوموديات هذا الموديل الاسطح كله يكون بهذا الشكل السنديان. سكك هيدروليك بهذا الشكل. ميز المراية راح يكون بيبان على اثنين، ثلاث جرارات وسطية، وكلها مرتفعة من الأرض بهذا الشكل. السكك مثل ما عودناكم هيدروليك كلها. راح يكون سعر هذا الموديل 3,200,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل الى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض السيف، بغداد الجديدة، خلف جامع السامراي.